صباح الفل على بلد، صباح الفل على بلد وعلى عالم وكل مكان. أعرفكم بنفسي وأقول لحضراتكم أنا إنسان، يجوز عندي اختلاف لكن من قالوا إن شخص ضعيف. مدام بحلم فأنا موجود، مدام عايش فلي كيان. مختلف بس اختلافي في العيون مش في الحياة. مولود بقدرة ربنا اللي خلقني إنسان مش أداة. أنا عندي قلب جميل قوي وعندي حلم جميل قوي، ومعايا رب الكون سند ويا بخت من ربه. معايا المستحيل، المستحيل مش مستحيل، المستحيل ممكن يكون، بس انتوا شوفوا بقلبكم وما تحكموش حكم العيون. علشان انا ما يهمنيش غير اني بس اكبر واعيش، ولكل واحد شافني عاجز انكم لا تعلمون. اصل الحياة دي اختبار من ربنا، وانا راضي بنصيبه الجميل وسعيد كمان. انا عارف ان انا اتخلقت عشان هدف، وانا هنا اهو بسعى اجيب الامتياز بالامتحان. كل اللي نفسي احققه اللي انتوا بس تصدقوا ان الجمال مش في المظاهر، الجمال جوه الكيان. محدش فينا عمره اختار ملامح شكله من بره، خلقنا ربنا بايديه وسوانا، لكن احنا اللي بنكرر جمال القلب جوانا. فلو عاوزين تحاسبونا حاسبونا، حاسبونا على قلوبنا، ولو امكن تاخذونا على اللي ما كانش باوانا. يا ريت تشوفوني زيهم، يا ريت كل البشر هي. انا بشكرها من قلبي عشان زرعت امل فيا. بحبك يا ام قلب اصيل، ياللي شايلاني بصبر طويل وعلمتيني اني جميل وهونتيها في عليا. بشكر كل ام وكل اب وكل شخص جميل كان سبب في سعادة القلوب الجميلة دي. طب انا هطلب منك طلبين يا روضة. الطلب الاولاني انك تسمحي لي ان انا اتشرف واجي اتسلم عليكي، و تسمحي لي كده؟ اه طبعا. طب الطلب التاني بقى، ماشي، ان يوم القيامه تقولي له هاتوا معانا. مش بتقولي ان سبحانه وتعالى هو اللي خلقنا بايدينا؟ صحيح، هو اللي خلقنا بايديه. وانت قعدت تقولي انا جميله، وكمان هو جميل، ربنا جميل قوي يا روضه. عشان كده يوم القيامه انت هتعهديني قدام الدنيا كلها تقولي له هاتوا معانا. هتقولي له ايه؟ يا رب هاتوا معانا. ممكن؟ يا عم سلامتك، ولا بتعرف يعني غلاوتك؟ ده انت غلاوتك قد الدنيا وكل حلاوتك.
اطمئنانك، حب حياتك قوي وحياتك ده انت حياتك فارقة معانا. يا روحي سلامتك يا روحي يا سيدي سلامتك يا عمري سلامتك.